أسمعك، ما دام إن دخلنا في الأمسيات راح أسمعك قصيدة جديدة. يلا بسم الله. أقول: نشرت الأخبار جدكم يا الجماهير الغفيرة، عن بداية مرحلة شاعر يسموها انطلاقة، انصدم بالضوء قبل يقرر بنفسه مصيره، لين عاش بصومعة ناره وما حس احتراقه. طب لوله بنها النجم المثالي في الظهيرة، وانها الساطع في ليل ما عرفنا له مساقه، وانها الباع الطويل في سالفة رحلة قصيرة، وانها الكوكب بلا النهي لا سهل اختراقه، وانها المشغول فلا وعي فالسجن أسيرة. يوم قالوا له عن الصدفة وجه سمح بوفاقه، قفزة الفليكس كانت حظ والدنيا كبيرة، مرحلة موته وعدت كل موضوع وسياقه. الشعر لقمة فقير قانع بلقمة يسيره، ما امتلى بطنه من أحبابه ومن كلمة رفاقه. والنخل شامخ وأمن عذقه الوافي قفيرة، لجل من جده يحصل طعمه الحلو في مذاقه. يا سلام الساحة العظمى هنا المركب بديرة، باتجاه اللي نواياهم لأنفسهم حماقة. لو كتب كل شاعر منهم رسالة من ضميره، كان كل الناس سووا مع مشاعرهم علاقة. وابتدينا برحلة في الدرب نركض بالمسيرة، والحقبنا من بداية علم الشعر بلباقة، وهمش العالم وقال إن الكرة ما مستديرة، وسط له اللي معاه بوهم وتولى خناقة، ما عرف عن شطر بيت مكمل الجملة الأخيرة، اللعب في ساحة الشعار محتاج اللياقة. يا سلام. وهمش العالم وقال إن الكرة ما مستديرة، وسط له اللي معاه بوهم وتمنى خناقة، ما عرف عن شطر بيت مكمل الجملة الأخيرة، اللعب في ساحة الشعار محتاج اللياقة. كم شاعر جاه شد الفكر بإصابة خطيرة، وترك الساحة وعاش العمر تكرار انزلاقة، واتركوه رباعته جذع خوى مزعج صفيرة، لين جات الريح أكبر حجم من محور نطاقة. كل يوم في درب ما قرر لها الساعة مصيرة، همها الأوحد ينافس مجد تاريخ وعراقة. يا أخي الفكرة إجت والقاعدة ما هي جديرة، تحمل الثقل بمنابر شعر لو فيها رشاقة. خلك في نفسك مدام الماي يطربك بخريرة، قبل لا تخسره ويذلك سرابه وانشقاقه. ماني معاتب وإذا عاتبت اسمح لي يعيره، صوتي وشعري إلك تسجيل في هيئة بطاقة، وانت ركز فيه واستخلص عبيرة من عبيرة، وكون الفكرة ربيع الفصل في معنى صداقة. من بعد نفسه عن الكوكب معاه وأستخيره، لنحي لاحظ مع الفوضى وش تسوي رفاقة. يا جماهير تحب الشعر هالنشرة كثيرة، باختصرها في عناوين ووزعها في باقة، أكثر أشيائي من الواقع تنام بي كبيرة، ألحق بها الغيم وتعدى بها الشعر في نطاقة. يا سلام يا سلام، صح الله لسانك. سلامتك، صح.